دكتورة مارينا، ازيك يا دكتور؟ منوراني. ربنا ازاي يخليك. عاملة ايه؟ الحمد لله كله حلو فينك الحمد مش لله. باينة. في الدنيا فرض الله الواسعة. النهارده سمعت خبر غريب جدا، مش عارف بقى مدى يعني صدقه، بس ده يعني يعني من اماكن موثوق منها. موثوق منها. بيقولك حالة طلاق كل دقيقتين. يلا في الحمد مصر. لله. الحمد لله. ايه انت كده قفلت الحلقة خلاص؟ الحمد لله. يعني ده شيء كويس. فعلا. ايوه نرتاح نفسيا شويه من كميه المشاكل اللي بتحصل. لا هقول فلو يعني هو الطلاق هو الحل فيلا الحمد هي لله. النقطة ان ما كناش بنسمع الكلام ده زمان. عشان خالص. زمان الاحتياجات والحياه ومتطلبات الحياه والبيزكس بتاعتها وكل حاجه كانت مختلفه عن كده. بس لما يبقى يعني كل 34 ثانية حالة جواز وكل دقيقتين حالة طلاق، ده رقم فظيع. ما هي ليه دي في رأيك دي ظاهره تدعو الدراسه. بالظبط. وهي ايه؟ هنرجع تاني للاختيار وسوء الاختيار برضه. والمعايير والمفهوميات الكلام اللي حضرتك قلتيه و... وانا فاهمه نفسي ازاي وفاهمه شريك حياتي ازاي وايه اللي انا اقدر اتنازل عنه وايه اللي ما اقدرش اتنازل عنه. ويعني الحاجات دي كلام كبير. كلام كتير. طب ليه يعني اتنين بيحبوا بعض كويس اوكي وقعدوا في الكلية سنين مع بعض تمام وقرروا ان هم يرتبطوا، حلو والناس كلها باركت لهم الجوازة دي، اوكي سنتين 3 بس ايه، بيبي بقى ومتطلبات حياه وكده. مش بس كده، بعد بقى ما حصل الكلام ده بصينا لقينا وسمعنا خبر الانفصال. اوكي طيب احنا دلوقتي اشرنا الستوري كده. هي فيها كذا فيز مختلفة ملهاش علاقة اصلا باحنا في كيمستري ونصلح ان احنا نتجوز ونعيش together ولا لا. احنا كنا 2 في الكلية مرتبطين. 2 في الكلية ايه يعني؟ انا مسؤولة عن شوية مذاكرة ومسؤولة عن شوية مذاكرة وبنحب بعض واحنا بنسبورت بعض ايموشنالي وعندنا جول ان هو بقى عايزين نخلص ده علشان عايزين نتجوز. كويس. تمام. احنا فين المواقف اللي عدت علينا اللي عرفتنا احنا نصلح لبعض ولا لا؟ حاجة تانية، احنا في السن ده اصلا احنا ما كانتش شخصياتنا مكتملة التكوين وما عندناش المبادئ اللي المفروض يعني فاهمينها وعارفينها وفاهمين الحياة وعندنا المرونة والتقبل وحاجات كتير قوي هي اللي بتخلي العلاقة تكمل على فكرة. يعني الحب مش هو بس اللي بيخلي العلاقة تكمل، في حاجات كتير تانية. فهل احنا اصلا كنا فاهمين ده؟ لا البنت ولا الولد كانوا على نفس الليفل من الوعي. ولا اهلهم طيب، ولا حتى اهلهم اللي هم المفروض عارفين اكتر منهم يعني عارفين الدنيا ماشية ازاي. لا لان الموضوع التوارث بتاع الافكار اللي هو البنت في سن معين بتتجوز حد بشكل معين امكانياته 1 2 3. الولد بيبص على البنت اللي هي محترمه. مش بالضروره البنت المحترمه دي تناسبه. انا مش بقول ان هو يروح يتجوز واحده مش محترمه، بس مش بالضروره اكس المحترمه تناسبه. ممكن يبقى واي المحترمه هي اللي تناسبه مثلا، علشان اختلاف الافكار واختلاف الثقافات واختلاف التربيه واختلاف حاجات كتير قوي. فرق مين السبب؟ الراجل السبب في الطلاق ولا الست؟ الست طبعا. كيس باي كيس. طبعا انا عارفه طبعا حضرتك انا عارفه رايك طبعا دايما محايد وبتحب الستات جدا. ففي الغالب الست تحافظ على جوزها، تحافظ على بيتها. لو هو حتى في مشكله عنده تاخده واحده بالسياسه. يعني الراجل معروف ان هو يعني مش عايز حاجه. مين عرف ان هو الراجل مش عايز حاجه؟ والست كمان مش عايزه حاجه برضه. انا مارينا ونادي بصوت المرأة. ولا الست مش عايزه حاجه برضه، عايزه ترتاح، عايزه ترى. تطلق ليه طيب؟ وبعد ما تطلق تعمل بارتي وحفله وتقول لك ما هو بيرتاح برضه، بس هو مش عايز يصرف على الحفله. هي بس ايه الفرق بين اولويات الصرف بس مش اكتر. ليه ناس اعرفهم صحابي حصل لهم ديفورس كانوا متاثرين جدا وكانوا مش عايزين ده يحصل فعلا. ما يا حبيبي علشان هو صرف كتير في الجواز. ما عنده حق برضه ماديا. ماديا طبعا. الله يكون ومعنويا كمان خلي بالك. ما هي برضو صرفت على فكره كويس، بس صرفوا قصاد عملوا حفله واتغدوا حلو. يعني خلينا نكون نتكلم بامانه عامه. يعني مش هم قضوا وقت حلو واتبسطوا بالتجربه وقرروا هما الاثنين كونشسلي كده وبماتيوريتي ليفل ان هو ينفصلوا. فتمام يتبسطوا بقى بالحياه التانية بتاعتهم. يعني مش يعني مالهاش علاقه هم قرروا يعني ان جود واي ان هم ينفصلوا كل حاجه. بس مطارق الحداد بقت بينهم وبين بعض. الكميه الحب اللي كانت فظيعه ما بينهم الناس بتتكلم عنها اتقلبت لحرب شنيعه. هو ده اللي انا كنت لسه بتكلم عليه. مين اللي قالك ان انت بتحب الشخص طول ما حصلش موقف بينك وبينه
يعرفك الحب ده معناه تضحية، الحب ده بيبقى ملوش كونديشنز، يعني انت بتحب الشخص، بتحب راحته، بتحب، وهو العكس يعني ما ينفعش يبقى حب اللي هو من طرف واحد يعني او من طرف ثالث، يعني هو لازم يبقى حب متبادل طبعا. علشان يبقى الحب يكمل. مم. والحب بيكمل ازاي؟ بيكمل بالتفاهم. التفاهم بيجي ازاي؟ بيجي بنتيجة تقبل الاختلافات وان احنا نوجد مساحة مشتركة، لانه ما فيش اتنين شبه بعض، بس لو احنا قررنا ان احنا بنحب بعض ممكن ما نبقاش شبه بعض خالص باي ذا واي، بس على الاقل عندنا بقى ماتيوريتي ان احنا بنحترم ونتقبل وجهة نظر الاخر في اللبس والتيست بتاع الاكل واذواق الخروجات، وانا النهارده بتنازل معاه في الخروجه دي وهو بيتنازل معايا في الخروجه دي، فانا بعمل كانت بينهم وبين بعض، كان في فتره كبيره كمان قعدوا سنتين مخطوبين غير بيجهزوا فيها الشقه اللي هيتجوزوا فيها. هو فتره الخطوبه بتاعتهم بيبقى عليهم يعني لو هم مش مقتدرين ماديا ذات ماتش يعني فبيتعبوا في الشغل وكذا عشان يجهزوا الشقه والمكان اللي هيتجوزوا فيه ومصاريف الفرح والشبكه ويخرجوا يتعشوا مع بعض، يعرفوا بعض اكتر لا هو خروجه نخرج مع بعض عشان نعرف بعض اكتر، دي احنا ما بنعرفش فيها بعض اكتر، احنا بنقعد نهزر مع بعض ونتكلم مع بعض وما بنعرفش فيها بعض. ما بنشوفش احنا دلوقتي اتنين بيجوا يرتبطوا تقول له انت ايه رايك في التربيه، انت قريت بقى كتب ايه، وانت تحب نربي ازاي، وانا هعمل ايه وانت هتعمل ايه، والمفروض يبقى لو حصل الموقف ده رد فعلك ايه مع الطفل، وهو يقول لها انت المفروض تعملي كذا وانا هلم وراكي في كذا وهي تعمل كذا. كده مع بعض قبل ما يتجوزوا يعني هو المفروض ان احنا نحط يعني افكار طبعا امال احنا امال فتره التعارف دي اللي هي ايه، وبعدين ده اصلا من قبل الخطوبه، يعني المفروض ان احنا نعمل ده من قبل الخطوبه، فنشوف احنا نصلح ولا ما نصلحش، طلعنا نصلح يبقى ندي بعض فير تشانس ان احنا بقى ندخل في الفورماليتيز بتاعه العلاقات ونشوف الاهالي والدنيا ونبتدي بقى نكون الوقت ده وهكذا. المراحل دي بتعدي. هو حضرتك ما شفتش خطوبات بتتفركش على الاخر علشان الحله والثلاجه والغساله؟ is it love؟ لا بس هقول لك بصراحه المواقف اللي بيحصل فيها مواقف الثلاجات والبوتاجازات والكلام ده بيبقى الاهل ليهم دخل فظيع. شوفي يعني دكتور انا مقتنعه بحاجه 100% تمام، ان مفيش بني ادم بيتضرب على ايده عشان يعمل حاجه تانية خالص. يعني هيتجوزوا بعض من غير معرفه اهلهم؟ ما قلتش من غير معرفه اهلهم، بس عادي في ناس بتنفصل وترجع تاني هم عشان بيحبوا بعض، بيفايت جدا او هي بتفايت كمان، يعني ما ينفعش طرف زي ما قلت لحضرتك يعني، ولا طرف يحب والطرف التاني ما يديش، ولا طرف يفايت في العلاقه والطرف التاني ما يعملش، بس ايمين ان هما الاثنين بيفايت جدا علشان يوصل العلاقه دي تاني عادي جدا، ويقنعوا الاهل ويعملوا كل الكلام ده as long as هم عايزين بعض. في effort بيتبذل في العلاقه دي، وبعد الeffort اللي بيتبذل في العلاقه دي السيبريشن او الطلاق يعني الديفورس ايفن ما بيبقاش موجود اون تيبل لما بنيجي نتجوز. هو الفكره في ايه؟ ان دلوقتي بقت الناس بتتجوز وتقول انا مش خسران حاجه انا بجرب تمام، لكن هو مفيش حاجه اسمها كده. هو انت بتتجوز عشان يعني عليه نفقه وعليه مش عارف قايمه، والست بيطلع عينيها عشان نظره المجتمع للست المطلقه ان هي واحده ما عرفتش. لا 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 ام سو سوري، لا زي زمان واكتر، وبتتحسب ويقول لك اتحسبت عليها جوازه وتبقى عندها عيال ومش عارفه هتوديهم فين، ولو اتجوزت راجل تاني يقول لا اصل انا لو عنده بنت، لو هو ديفورس مثلا لو عنده بنت ما ينفعش لو هي عندها ولد يتربى مع البنت عشان مش شقها ومش هينفع يكبروا، فهي برضو بتبقى الاوبشنز بتاعتها خليني اقول لك اوبشنز للاسف ليميتد جدا، وما ينفعش تحب كده وما يبقاش عندها الحريه مش عارف ايه، ولازم لو جوز طالقها بقى راجل بقى صعب بنته او ابنه ما يتربوش في حته تانية، بس هو يروح يتجوز ويخلف تاني عادي والعيال مع مامتهم، هي بقى لازم تعيش رهبه. اما الوصايه ما هي مش خلفت يبقى الست مسؤوله، يبقى هو مش خلف هو مش خلف، ولا هي جابت العيال دي من السوبر ماركت راحت السوق هي عملت ايه؟ لقيت كارفور عامل اوفر راحت قالت له عيل، بعدها بسنتين لقيته عامل اوفر تاني بقى ده كان عليه عيل هديه 50% ديسكاونت. لا خالص ده انت مش شاممها ايه، ده انا باكدها لك هي جابته يعني هي خلفتهم لوحدها. اسالك سؤال معلش، ده مش مجهود مشترك؟ سؤال طيب بص واحده عليا دلوقتي، مين اللي بيربي؟ الراجل والست. الراجل والست ولا ست والراجل؟ الراجل والست. انا معاكي ان الراجل عنده برضو جزء في التربيه لازم يعملها، انما مين لو ما عملوش، لو الدور بتاعه ما عملوش الست مش هتعرف تقوم بدورها، حتى لو هي بتقوم بدور الست والراجل، ودي مشكله بتخلق خلل في السلوك بتاعها في التربيه، لان الست مش راجل سيمبلي، يعني لازم الاثنين يربوا على كده بقى. ما ينفعش غياب دور الاب اللي هو مش موجود اصلا في المجتمعات الشرقيه بتاعتنا، هو بيجيب الفلوس. لا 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 سمعتي مش موجود. طب على فكره طيب هو بيجيب الفلوس حلو، هما الاثنين برضو عادي مفيش مشكله.
ولو هو بيجيب الفلوس هي بتسبورت، او لو هي مش عايزه تسبورت مش عايزه، ما فيش الامكانيات القدرات الشغل اللي يسمح لده، هي بتضحي وقصاده بتعمل حاجات تانية في البيت هو ما بيعملهاش وبتربي، هو لازم يكون بيربي. لاحظي ان احنا مجتمع شرقي، فين المشكله في كده؟ انا بقول يعني انا بعرض وجهه نظر. تفاصيل المجتمع الشرقي ايه؟ الراجل راجل والست ست. هو ايه اللي يقلل من رجولته لما هو يربي؟ لا حاولي مش يربي، الراجل اتخلق علشان يصرف على البيت. هو الراجل دلوقتي لو معهوش يصرف هتبص له ازاي؟ لا هو خلينا نتكلم بس احنا بنتكلم في بقى حاجه انسانيه وخلقه ربنا. تمام. الراجل هو ربنا خلقه بيبروفايد. تمام. هو ربنا خلقه كده. والست دايما بتحتاج للاحتواء والحنان، فهي بتمشي في كنف الراجل. كويس. تمام. ده في كل المجتمعات. جم خلفوا هما الاثنين بقى ماشي. هما الاثنين قرروا يبقوا مسؤولين الاثنين. ادي هو مسؤوليه مشتركه. تمام. بنتفق فيها زي ما كده بنعمل معاهده. تمام. بنتفق فيها على معاهده اي حاجه، اي معاهده سلام. يس هي زي الحرب او مش حرب يعني، بس اي حاجه فيها اتفاق. الاتفاق ده بيبقى له بنود، البنود دي بتسري على الطرفين اللي هما موجودين في مكان الاتفاق، هو كونتراكت. تمام. وعقد فعلا. طيب سؤال، نفترض ان العقد مضوء خلاص واتفقوا على كده، انت اخليت بشرط من شروط العقد، الظروف اتغيرت بالظبط، يبقى احنا الاثنين we have to be flexible لتقبل التشينج في حياتنا، وتقبل مش بس التشينج بقى في الظروف، لا هو كمان احنا كل مرحلة سنية بنختلف. طريقتنا بتختلف. انت النهارده كنت وانت شاب لسه في الجامعه بتحب مراتك ولا بتحب خطيبتك ولا بتحب صاحبتك هي نفس المشاعر لما تحب واحده تانية وانت عندك 50 سنه؟ definitely not. ليه؟ طريقه المشاعر والمسؤوليات والحياه انت نفسك اختلفت. لازم بقى الشخص اللي مكمل معاك في الفيزز بتاعه حياتك دي يتقبل ده، وانت تتقبل برضه. ما هو مش انت بتختلف وهو نمو واقف، ما هو برضه بيكبر معاك. جميل. هسألك سؤال، نفترض ان انا تقبلت وهي ما تقبلتش، يبقى الحل ايه؟ ما هو ده بقى اللي بيعمل الخلل بتاع الطلاق. يبقى الحل ايه؟ الحل ان احنا نوصل لاكتر زون يبقى فيها اتفاق. صدقني لو الزون دي هتبقى بالconscious separation تمام، يا سلام، ما هو دي لمصلحتك ومصلحتي. انا مش شجعش انا تقولي لها تسمع الكلام، يعني مش عشان بريح جوزها بقى اللي هو يا عيني بيجي يشيل مسؤوليه يفضل يقول لك انا بدفع وبصرف وبعمل كل الكلام دوت. انا بشجعه. ما انا بقول لك اهو، لو الحل ان احنا الاثنين نروح كونسلتيشنز ونتعلم ازاي في ناس زي كده ما الاطفال بتحتاج التربيه عشان هم لسه مولودين، احنا ما عندناش الثقافه وما عندناش الوعي وما عندناش حاجات كتير قوي، مش فاهمين اصلا في العلاقات، فعادي بنحتاج الجايدنس ده مين هيديهولنا؟ حد مسؤول فاهم. فصدقني لو الحل ان هم قعدوا مع بعض الدنيا قفلت، اكيد الطلاق مش هو يلا بينا نتطلق، اكيد ما بتمشيش كده، بس انه خلاص احنا دلوقتي وصلنا لبعض انه الدنيا قفلت، صح؟ لازم يبقى في effort مبذول علشان نعرف ناخد mutual decision يناسبنا احنا الاثنين ويناسب الاطفال في الاول. طب هقترح عليك اقتراح، وبعض الناس اثرته يعني كان على عجاله كده. ايه رايك ان هم يعملوا كنترول للطلاق، او القانون يطلع ويقول مثلا يعني ان ممنوع الطلاق قبل مرور مثلا 7 سنين 8 سنين، او يصعبوا عمليه الطلاق بحيث ان فعلا زي ما انت بتقولي كده هيحاولوا كل شويه حد هيحاول من ناحيته ان هو يصلح الدنيا، لا ان هو فعلا هيبقى عنده مشكله ان هو ياخد القرار ده رسمي. انا مش عارف. انا الفكره دي ممكن اكون معاها، بس ان هي تعمل لها شويه موديفيكيشنز. بمعنى ايه؟ لانه خلي بالك ما انت عندك برضو هي كيس باي كيس، ما فيش اي كيس شبه التانية. هتلاقي في ناس بتتظلم لو واحده اتجوزت واحد مثلا طلع مجنون ولا لا يعني ماما ولا معلش وليه ما بيخلفش دي حليناها. كلنا بنعمل تيستات قبل الجواز. ما فيش حاجه اسمها بقى ايه اتجوزنا وهذا ما وفوجئت لما بنتفاجئ. عادي بنعمل بقى كده، انت بتتقبل ان هي كذا او هو بيتقبل ان هو كذا، اوكي ليتس جو فور ان احنا نكمل يعني ناخد البروسيس كامل. تمام. انا مع ديت، بس انا شايفه ان هي ما تتعملش بوقت، هي تتعمل بقانون معين. ان احنا النهارده بنقعد كل شويه الحجه اللي بناخدها ايه؟ ما انا هتجوز عليكي، صح؟ قانون يجرم ان انت تتجوز على مراتك اللي معرفها مسبقه ومراتك تروح تشهد او ايا كان اللي ممكن يعمل ايه، ان هي تبقى موافقه عشان ما تلاقيش انت معدل الطلاقات ده وما تلاقيش برضو معدل الجوازات الثانيه والثالثه ومش عارف ايه. الدنيا في مصر يعني سيمبل قوي. هو الدنيا في مصر خلاص. يبقى انت لو رايح تتجوز عليها ليه ما تطلقها؟
ما هو انت دلوقتي عايز تاخد حق من حقوقي، تمام؟ انت بتقول ان هتروح تتجوز عشان ايا كان السبب، هي وحشه، هي اوحش واحده في الدنيا، انا ما همشي معاك لحد الاخر، هي اوحش واحده في الدنيا، تمام؟ اوحش واحده في الدنيا دي عندها الحق ان هي تسي يس اور نو على الوضع الجديد اللي انت هتفرضه عليها، تمام؟ ما ينفعش انت تسلم منها حريه الاختيار، هي حره، وما ينفعش تضغط عليها برضو بطرق ملتوية، وان مثلا يبقى تاخد منها الولاد وايا كان بقى، يعني طرق الضغط يعني المختلفة. فلو احنا عايزين نعمل قانون زي ده، انا شايفة ان لازم يتعمل قانون ان مثلا ما ينفعش تجوز عادي، ما انت تركيا بلد مسلمة بس علمانية، انا بشوف ان قانون الجواز بتاعهم قانون محترم جدا، عادي، انا احترم ده. الطلاق مقرف، وما ينفعش يتجوزوا كذا واحده على بعض، ويعني ما ينفعش دي تعمل لهم مشاكل وتعمل لهم كده. انا مش دارسه قانون، ما اعرفش ازاي دي تتعمل، بس عادي في ناس دارسين قانون، وفي ناس واخدين بقى كده ويجيبوا بقى ناس من الدوله ورجال الدين ويحطوا يست رولز معينه في الحاجات دي. بصي انا بتهيألي في الدين الاسلامي يعني ما اعتقدش ان هيكون في مشكله في ده، لان الشرع يعني مش ثابت، يعني هو الشرع يختلف من كل زمان ومكان. صدقني احنا مش يعني انا ما اقدرش ادي رايي لانه لا، انت النهارده لما بنيجي نقول لك نقنن النسل علشان كل طفل من حقه ياخد كذا وكذا كذا، يقول لك انت هتقف كلام ربنا، وربنا مش عارف ايه، والعيل بيجي برزقه، وبندخل بقى في قصه تانية ومرحله تانية، وبتلاقي الناس عماله تجيب في عيال، فانت هتقولي الشرع والدين وما ينفعش ويصلحوا. انا ما اقدرش اقول لك كده، لانه ما تنساش ان انت الشعب كل ثقافته اول ما بتجيب له سيره الدين ان شاء الله قلت له روح فجر نفسك، ما بيروح يفجر نفسه. فما حسب يفكر، لا هو شعب موجه لانه شعب ضحل الثقافه. يعني انت النهارده اول حاجه اما بني ادم بيدخل يغزو مكان، تمام؟ انا هدخل اول حاجه بعملها ايه؟ المدارس والتعليم والكلام ده كله الغي، اللغه بتاعتك هتبقى لغتي مش تبقى لغتك، انت مش تتكلم بلغتك، مش هيبقى فيه دراسه بالشكل ده، وهكذا. ده ليه بقى؟ عشان ما يطلعش عندك انت ناس من الناس اللي انت بتحتلهم دول او كذا بيتكلموا اللغه بتاعتهم وبيعملوا عليك بقى مش عارف ايه يعني فهذا يعني دي وجهة نظري. بمناسبة التعدد، انت جيتي كده في النص وقلت ايه ان الراجل ما يتجوزش واحدة تانية على مراته. ليه الست ما بتحبش ان الراجل يتجوز عليها كست بقى؟ ست انت تحب ان مراتك تتجوز عليك واحد تاني؟ جاوبيني. لا انا هجاوبك بنفس المايند سيت، هطلع بره الدين. انا طلعت بره الدين دلوقتي خالص. انا طلعت بره الدين تماما. انت ترضى ان مراتك تبقى متجوزه واحد تاني؟ لو انت جاوبتيني هجاوبك. ايوه اوكي تمام، جاوبيني ما هجاوبك. علشان هو البني ادم طبيعي ان احنا اتنين اخترنا بعض، ما ينفعش اكتر حاجه انت تضرب فيها الست وانوثتها. الست اكتر ان هو اتجوز واحده ثانيه عليها طبعا ديفينتلي بيحبها جدا، مفيش حاجه اسمها كده، مفيش حاجه اسمها ايه بتعوضني بفلوس، تعوضني عن مشاعري وقلبي بفلوس. ايا كان التعويض اللي انت بتشوفه عن انه حد يشارك حد في حياته، دي حاجه خلي بالك بقى على فكره علميا. بس هتكلم بس انت يلا نتكلم ساينتفكلي بقى. الراجل غير الست في الديزاير. الست المتجوزه الديزاير بتاعها 4 تايمز اكتر من الراجل. بس الديزاير انت لو جيتي فكرتي السكشوال لايف بتاعت الست اقل بكتير جدا كلايف سبان من الراجل. في ايه بقى؟ يعني عندها ايام بتبقى حامل فيها، عندها ايام اللي يجي لها تغيير بجد. هو ما بيبقاش عنده ايام، عنده بي ام اس برضو، ما هو الرجاله بتجيلها بي ام اس، هو ما بيجيلوش ايام، بيبقى متوتر ومتضايق وقرفان من شغله. يكون عنده 75 سنه يقدر يتجوز ويخلف عادي. الست لا، ما تقوليش واحده ست عندها 70 سنه وخلفت. ايوه فايه بقى؟ في اختلاف. فايه؟ فليه الست مش بتقبل ايه اللي ربنا عمله؟ ان ربنا يعني عمل اختلاف بين الراجل والست. اوكي صح، فيسيولوجيكال. اوكي طب ليه بقى ست ما بتقبلش؟ عشان ده غير مقبول بالمره، عشان ده بيجي عليها هي يعني. نفسيا طبعا غير مقبول، عشان ده غير مقبول نفسيا. مفيش حاجه اسمها مش واثقه في نفسها. انت ما ينفعش تيجي كراجل جوزي وتقول لي اصل انا هروح اتجوز واحده تانية عشان انت بقيتي لا تصلحي، اصل العربيه دي ادمت فنجيب واحده جديده. لا خالص. ده اصلا مايند سيت في نظريه على الهوا صح. في نظريه بتقول ايه؟ بتقول ان الراجل المتعدد، يعني الراجل اللي يعرف واحده على مراته بيبقى علاقته بمراته احسن. ما طبعا عشان ما تقفشوش. لا بيتحول بقى الانسان كول ولذيذ خالص. لا مفيش الكلام ده عشان ما تقفشوش. بس ما دي النظريه دي بقى جبت النظريه ده كلاريفيكيشن. عندك مشكله لو انت معجبه بحد تقولي له معجبه بيه؟ لا ما عنديش مشكله خالص، بس هنا في المجتمع للاسف احنا ما اتعلمناش من واحنا صغيرين how to express our feelings عامه. مش بس مشاعر الحب والكره، احنا اتعلمنا مشاعر الكره
دي ممكن نعرف نكسبرس. مشاعر الحب ما بنعرفش، مشاعر الحزن ما بنعرفش، يعني عندنا دايما مشكلة في الحتة دي. وبرضو توارثات بقى، فاتخذ عن البنت ان انت ما ينفعش يعني ان انت تبقي انيشيتيف في ان انت تروحي تقولي للولد كده، علشان ده بيترجم انه انتي واقعه او مثلا كذا. ده الولد لما بيجي يرتبط دلوقتي ببنت، يبقى مثلا البنت عاجباه جدا ويفضل طب حبيبي ما تقول لها عادي، ما هي لو عرفت مثلا يعني العلاقات السويه مكسوف يعني مكسوف. لا هو مش مكسوف، يقول لك اصل مثلا لا ما احبش اقول لك في الاول، اصل ممكن تفتكر ان انا مثلا مدلوق، فاللي هو وقت هل احنا بنفكر بالاتيتيود ده؟ ما هو طبيعي. بص يا دكتور، انا مؤمنه بحاجه، لو بني ادم انا عايزه اكمل معاه ما ينفعش افكر قبل ما انطق الكلام من بقي، لازم ابقى بطبيعتي. وهو طبعا نفس الكلام، يعني هو برضو لازم يبقى بطبيعته. لو هو مش عارف يبقى بطبيعته 100% and more than 100%، احنا ازاي هنعيش مع بعض في بيت واحد؟ ما ينفعش. ماشي يعني على الرغم ان في مثل بيقول لك ايه، اخطب لبنتك ولا ما تخطبش لابنك، تقريبا في مثل مصري كده صح؟ يعني اخطب لبنتك يس اخطب لبنتك وما تخطبش لابنك، صح؟ اللي هو انت ممكن تقول انت كابو البنت بقى، انت ممكن ايه تعرض على حد عنده ولد او عنده حد يعني انت عاجبك الولد ده يعني انا ضد المثل دوت بس تمام، لانه يعني معلش يعني انت كده خليت ان البنت اديتها الحته بتاعت ان هي اقل من الراجل، واحنا مش اقل من بعض، احنا وي ار ذا سيم، بس ربنا خلق ده بطريقه، وعنده يعني الشكل بتاع حياته والنمط بتاع الحياه مختلف عن النمط ده، ومحدش قال ان اللي عنده ده احسن من ده ولا اللي عنده ده احسن من ده. مش احسن وحش طبعا، يعني انه المثل ده في المحتوى بتاعه معناه انه البنت غير الولد. اوكي يعني ان الولد، خلي بالك البنت غير الولد، دي خلقة ربنا، مش بقى زي سعاد حسني لما تقول لك البنت زي الولد ما هيش كمالة عدد، لا البنت حاجه والولد حاجه. البنت احسن بكتير طبعا، ماشي طبعا احسن طبعا بكتير واحلى بكتير واجمل بكتير، ده حاجه معروفه الحمد لله. بتحلوا حياتنا وبتحلوا بيتنا اهو اقفش اهو. انا لازم اقول كده، لازم اقول كده، مضطر عشان اروح انام. اوكي لا دي بقى حاجات شخصيه ملناش دعوه بيها. حد امبارح كلمني، حد من زميلاتنا يعني في الشغل، بتشتكي من جوزها. اوكي اتصل بيك انت تكلمك تشتكي من جوزها؟ لا كان الكلام وبتاع يعني، كانت بتشتكي من ايه بقى؟ لا مش مشكله، لا سيبك انت. ايوه لا معلش سمول ديتيلز بس بتفرق طبعا طبعا. قول لي يا محاميح. بص قالت ايه؟ عارفه مشكلتها مع جوزها ايه؟ مشكله واحده، تعرفي بس التفاهم. لما بينزلوا مع بعض هو بيمشي اسرع منها، فبيبقى هو قدامها وهي عايزاه يمشي جنبها. اوكي ايه رايك في الموضوع ده؟ طب هو ايه المشكله؟ ده بقى نتكلم في الاتيكات وبنتكلم في الحاجات دي. ماليش بقى لا طيب هو ممكن الموضوع يبقى مسمع عندها في حته التقدير، وانه انا عايزه اسند عليك. لا خالص. المشاعر ممكن يعمل لها تريجر حاجه قد كده، وبتختلف من شخص للتاني، فوي هاف تو ريسبكت. هو الراجل برجله كبير، ربنا خلق رجليه يهدي نفسه عادي وهي بطيئه. على فكره وصاحبي وحبيبي يعني، انا بس مش عارفه قول له بقى لما تنزل مع مراتك وبقى امشي معاها بالراحه كده، عشان تتمشى وتحسسها ان انت نازل معاها، مش بتجري وزهقان وعايز تمشي وتسيبها. اتنين رايحين يعملوا شوبينج مع بعض، دايما الراجل تلاقيه قاعد بره والست هي اللي رايحه تلف وتعمل. لا على طول بشوف على طول في المولز هنا او بره. ممكن هنا الرجاله دايما بتقفقف ومتضايقه وبتاع، البنت بتهتم بالديتيلز اكتر فبتنقي حاجات كتير. بس عارفه ليه بتقفقف الرجاله؟ ليه؟ عشان بيزهق بقى، هو بيختار من اول مره، هي بتبقى عايزه تجرب حاجات كتير، بتختار وترجع وتودي الحاجه تاني، وبعد كده تفكر ان هي ما جابتش الحاجه اللي هي عايزاها. ايوه احنا ده بنعمله زي بالظبط الرولز بتاعه التربيه، علشان يبقى في حاجه كومن. انا هنزل معاكي بس بليز احنا عندنا ساعه او ساعتين هنعمل فيهم شوبينج، فاختاري كذا مكان، او ممكن انت انزلي نقي كذا حاجه وانا هاجي اشوفهم عليكي وبعد كده اختار منهم معاكي. فاين. فاحنا دلوقتي انا قدرتك، اديتك مساحتك في الاختيار، وكمان I shared with you your choices. فده معناه I do appreciate you. لكن انا لا انا قاعد بره انا مش قادر، لا you have to pay effort ان انت تعرف تحل المشكله وتوجد comfort zone وتوجد حل ليكم. ما هو ده اللي بيكمل العلاقات. مش عارف تعمل كده، يبقى دي عندك مشكله بقى، ربنا معاك.
الست هتفضل بطبيعتها والراجل هيفضل بطبيعته. انا دوري كواحده ست ان انا ما بقاش بقى دماغي مقفوله. هو بقى لما يجي يقول لي طب انزلي ونقي وانا باجي معاكي اختار، ان انا ما اقولش بقى مش بيقدرني، لا هو اتس فاين بيقدرني وحلو اوكي هنزل اعمل كده، وانا عارفه بقى ان هو ما بيحبش يلف كتير، فخلاص بص انا مثلا اخترت المكان ده والمكان ده دول جنب بعض فهننزل كده، وفي النص بقى اروح انا مزوده مثلا بيحب ياكل في المكان ده والرجاله تحب الاكل قوي، هنعدي بقى نجيب مش عارف ايه في النص، فهو مش هيتضايق مش هيحس بده مثلا. والله فكره، يعني فكره حلوه، يعني تنازلات، لازم تنازلات من الطرفين، يعني الحياه تنازلات طبعا. انا بمشي بسرعه فمضطر ان انا اقلل سرعتي علشان وهي تحاول تمشي بسرعه شويه. هي يعني لو راحت قالت له، انا ما اعرفش هي قالت له ولا لا برضو في الكيس بتاعت حضرتك يعني، بس هي لو قالت له بهزار يعني بياخدوها بهزار، بس انا عارف انها من جواها متضايقه من الموضوع ده. ماشي، ما هو انا ممكن ما دام قلت الحاجه بهزار مره واثنين وثلاثه يبقى الموضوع مش هزار، الموضوع انا عندي مشكله كمان. خلي بالك ده انديكيشن لحاجه تانية، ان العلاقه دي ما فيهاش اونستي، ما فيهاش صراحه، ما فيهاش الكلام بيطلع كده اون تيبل ويتقال زي ما هو ويتحل زي ما هو. احنا بنجادج ايتش اذرز، فاحنا بنخاف. بنجادج دي معناها على طول بيجي معاها اكشن. فالراجل ما يحبش يقول لمراته عشان ما تاخدش اكشن في الحاجه. الاكشن ده على فكره مش لازم اي حاجه، ممكن تبقى خناقه، والست مش عايزه تقول لجوزها عشان برضه هيرد يقول لها مش عارف ايه، فهو it's kind of judgment which means judgment. فالجادجمنت في العلاقات بيبقى فيه ازمه. لا هقول لك هي قالت ايه بقى، بتقول ايه، بتقول ان هي عارفه بالنسبه لها ان الموضوع مش كبير قوي بس الموضوع مضايقها، فمش هتفتح موضوع زي ده مع جوزها وبعد كده بجد فيفتكر ان هي ايه بتكبر المواضيع او هيبقى عنده حق، هو ايه اللي بمشي بازاي وبتاع، فاهمه السايكولوجيكال. ما هو علشان احنا المشكله في الارتباط برضه الكلام ده. دي بقى هتقولي بقى لو كانوا عارفين بعض من الاول ما كانوا، علشان هم فعلا لو فعلا هم حقيقيين مع بعض 100% سوري حقيقيين مع بعض 100% هيقولوا لبعض كل حاجه، هيتكلموا، وهيبقى هي مش خايفه تقول له الحاجات الصغيره دي بتفرق، لان هو مش بيجادج وهي نفس الكلام. يعني هو لا مش هيشوف انها تقول كده ان دي مخها صغير هي كانت قالت له. طب انا عندي فكره حلوه بالنسبه للكلام بتاعك ده. اي حد هيتجوز حد يبقى يعمل كده فايل لنفسه كده CV، يكتب فيه بقى كل اللي هو عايزه ويتبادلوا الايه المذكرات، وكل واحد روح بيته يقرا المذكره الاول. يعني هي فكره حلوه مع انها اتقالت in a very sarcastic way وحضرتك بتهزر، بس هي فكره حلوه. واحنا بنعمل ايه، ما هي مش الفان تايم برضو يعني، ما هي نفس الكلام. واحنا ما هو احنا بنعمل ايه، ما هقول لحضرتك ما هو احنا بنعمل ايه فعلا لما بنيجي نرتب. لا عندنا صدقني، لا الشباب كله هات عندنا جدا، واحنا ورانا احنا بنعمل ايه، احنا ما عندناش شغل كمان نبقى فاشلين في الحلقات. احنا ما عندناش حاجه. هو عموما القط ما بيحبش الا خناقه، ودي برضو قاعده يعني اتعلمتها في حياتي، ان فعلا تلاقي كل الناس اللي هي بتشتكي من الناس هو عايز ده او هي عايزه ده، هي عايزه تتحكم، عايزه حد يقول لها اعملي ما تعمليش يعني، فاهمه قصدي؟ متهيألي احنا بنأتراكت الناس دايما اللي بنبقى يعني ايه، لو انا شايفه نفسي مثلا بحكم على نفسي او مش شايفه نفسي بالصوره الصح، يعني فكرتي عن نفسي مشوهه، انا مش هاتراكت غير الناس اللي هتتعامل معايا بنفس الاسلوب. فمش فكره القط ما بيحبش الا خناقه، فكره ان انا لازم اصفي اهيل، افهم نفسي كويس، افهم الحدود اللي انا بحطها في العلاقات، اتعلم وبعد كده ابتدي اختار. فلما هاجي اختار هتبقى الاختيار بتاعي واقع في الحته الصح، او باخد الناس اللي جاء. انا بتكلم بقى في كل العلاقات مش بس جوازي يعني. فهختار الناس اللي ينفعوا ان هم يكملوا از ناس ماتشور. طيب يعني في رايك يا دكتوره مارينا، يس اور نو، البنت تعرف الولد قبل ما تتجوزه ولا جواز صالونات؟ يعني يا بنتي متقدم لك فلان الفلاني ده شخص كويس وبتاع، تعالوا اقعدوا مع بعض، لقيتوا نفسكم كويسين مع بعض، خلاص نجو اون في النكست ستيب او في الايه المرحله الثانيه ونشوف هتعملوا ايه؟ ولا انت رايك ان هي لازم تعرف الشخص الاول قبل ما يعرض عليها؟ الماريج ده كبير قوي وحاجه واسعه، ومفيش شخص شبه التاني، ومفيش شخصيه زي التانيه. ما اقدرش اقول لك يس اور نو او لا. اللي ينفع مع مارينا ما ينفعش مع غير مارينا. اوكي، فهي تجربه فرديه ما ينفعش يكررها غير الشخص نفسه. ممكن يتحط لها اطار مختلف، يعني انا ما اقدرش اتجوز جواز صالونات.
عرفت ده منين؟ لما قعدت جواز صالونات. ولكن مشكلة أكتر. ممكن تقعد، مش فكره مشاكلها يعني. انا مثلا شخص سوشيبل قوي، اوبن جدا، بحب البني ادم يكون متكلم. في الغالب الشخص اللي جاي جواز صالونات في الغالب يعني بيكون شخص مش اجتماعي ذات ماتش، او بني ادم فيري براكتيكال ونازل يشوف كام جوازه يعني، او شخص انطوائي يعني، حاجات من هذا القبيل. هو تناسبه شخصيه زيي، ما تناسبوش خالص. لكن ممكن تناسبه بنت يعني كيوت كده. يس نو. ما فيش حاجه مطلقه كل في كيس غير كل التاني. كيس غير التاني. وممكن يبقى جواز الصالونات اللي هو احنا قعدنا مع بعض، واي نوت انه ده جاي من عن طريق حد، نتعرف على بعض، اللي هي اتس ان اوبن تشانس ان انت تعرف حد. ما هو ممكن مش لازم افكر اكزاكتلي يعني، مش جواز لازم أو بتاع. اكزاكتلي ممكن احنا بنعرف بعض ونشوف if we ممكن click نطلع أصدقاء together بعد. اكزاكتلي يعني. هو مش عدوي، بس احنا للاسف يمكن دي اكتر عند الرجاله، ثقافه الرفض مش عندنا. وفكره الرفض، انا ما رفضتكش كبني ادم، انا رفضتك كبني ادم اكمل معاه حياتي، بس you can be a very good friend. ممكن نبقى بس معارف اللي هو هاي باي وخلاص، لكن الناس تاخدها. بمناسبه الفرنشيب، انا اسف على المقاطعه يعني، علاقه الحب تقلب صداقه ممكن؟ اصل ده ديبيت قعدت لا، الصداقه هي اللي تقلب حب، لكن علاقه حب تقلب صداقه مش شرط. لكن الصداقه تقلب حب عادي يعني جدا. علاقه الحب لو بين واحد وواحده وانتهت العلاقه دي خلاص، حسوا ان هم مش عايزين يكملوا مع بعض، نو واي. انا بشوف انه الصداقه دي بعدها استهبال. يعني دي مش، ما فيش حاجه، دي مرحله الاستهبال بقى. احنا كده بنستهبل، واللي هو بقى ايه، انتي قرفاه في حياته، لا هو عارف يدخل حد، ولا حتى لو بيدخل حد بيستهبل وكده، وانتي نفس الكلام، وهتأذي نفسك وهتأذي الشخص الثالث، وهو هيأذي نفسه وهيأذي البنت اللي هي يعني في يوم من الايام كده. مش حاجه اسمها كده. احنا ما بقيناش. بس بقى طبعا في نقطه، عشان بس يعني احنا 2 كنا متجوزين عن حب، وحصل بعد كده ان احنا لقينا ان احنا الحب ده ما كانش اناف ان هو يكمل، نتيجه بقى ان احنا عندنا ماتيوريتي، مش عارف ايه، مش عارفين نتقبل ايا كان، وبيننا اطفال. فدي بقى هنا المسؤوليه. فاحنا مش شرط يعني نبقى اصدقاء، بس على الاقل علاقتنا ببعض علاقه محترمه. دي مش معناه ان انا ايوه انا حصل لي كذا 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 كذا، لا يعني مش اصدقاء. طب رايك يا دكتوره مارينا ان في مقوله بتتقال ان الحب قبل الجواز غير الحب بعد الجواز، او نفس المقوله بتقولها بطريقه تانية ازاي بقى، ان لو جه الجواز الحب بينط من الشباك، حاجه شبه كده يعني؟ الحب قبل الجواز غير الحب بعد الجواز، يس. انا with 100%. لو جه الجواز يعني لا، هو مش بيقل، هي الفيزز اللي احنا بنعدي بيها مسؤولياتها بتختلف. تمام. فاحنا مش بنكون عارفين احنا اصلا اوريدي بقى الحب ده ما بيبقاش اتعمل له تيست كتير كفايه، او اتعمل له ترايلز الكفايه اللي ناكد ان هو فعلا لا ده valid forever. it's an forever love. اوكي. اما بنيجي ندخل بقى في الحياه، ممكن يحصل نكبه ماديه، البنت تحس انها مش قادره تكمل. مش بقول ان ده صح او غلط دلوقتي، انا بقول ايه الحاجات يعني ممكن نقع، فالحب ما يبقاش اللي هو الحب مش كفايه انه يخليني اكمل الجوازه. مثلا الاحساس مختلف، البنت مثلا تتعب بشكل او باخر، الراجل ما حتى ما ماشي متعاطف معاكي بس يعني مش قادر فسابها. برضو مش بقول ده صح او غلط. تمام. يقول لك ساعتها بقى الحب بينط من الشباك. هو الحب مش بينط من الشباك، بس الحب ما كانش اخد التستات الكفايه بتاعته في الفتره ديت، او ما عداش بالمراحل والحاجات التشالنجز والحاجات دي اللي يبين ان هو فعلا ينفع يكمل. وممكن يبقى احنا ما ادينالوش الفرصه يعني، وممكن كان ينفع يكمل لو احنا عملنا كونسلتيشن بشكل معين وتعلمنا نفسنا شويه، وادينا نفسنا فرصه ان اول ما حصل مشكله في الماريج قعدنا نشوف المشكله جايه من ايه، وانا محتاجه اغير ايه، وانت محتاج تغير ايه. ومش بس كمان التغيير، مش بس البريزيستنس والكونسيستنسي، الاثنين مع بعض يعني. طب هل انت بمناسبه ان الواحد يعرف الشخص قبل ما هل انت مع ان الاثنين يعيشوا مع بعض قبل ما يتجوزوا؟ شوف، هي كوجهة نظر دينية ما ينفعش في الأديان يعني. ليه ما ينفعش؟ علشان هم يعني بكلمك في الدين دينيا حرام أو حلال أو كذا. ليه؟ علشان انت النهاردة لما بتعيش على حد مشاعر معينة، فانت بتحس المشاعر دي بتعمل سكار، انت يعني انت you're not sure انت هتكمل ولا لا. فالعلاقات في الاخر بيبقى مصيرها انه بيبقى فيه بيبي او فانت بتطلع already مشرد نفسيا، انت طالع بأزمة.
ومعاك طفل او معاك كذا، فمصير الطفل ده برضو انه ممكن ابوه ما يرضاش يعترف بيه او كذا، فالموضوع ما بيبقاش احسن حاجه. هو حلو في فكره، يعني انا اكلمك بالفكره ان احنا فاهمين احنا we can fit together ولا لا في بيت واحد بالظبط. تمام، ولكن يعني انا ممكن اقول لك على حاجه، يعني انا مع ان احنا نعيش مع بعض بس ما يبقاش فيه sexual relationship. اوكي. يعني مثلا ليه؟ علشان نعرف ان احنا هنفت توجذر ولا لا، لكن ليه يبقى فيه كذا؟ لا، هيبقى فيه ازمه كبيره بتعمل سكار، بتعمل مشاكل، يعني مش تبقى هي يعني. ما هو ده اللي انا قصدي عليه. انت سالتني سؤال اللي احنا نكون موف بقى ويقدر يصرف ويقدر يعمل وكذا، اتس ا جود اكسبيرينس في حتت، باد اكسبيرينس في حتت. انا اعتقد اعتقادي دينيا ان هو ما ينفعش في الاديان كلها. ليه؟ علشان خاطر الكلام دوت، ان انت دلوقتي بتطلع بسكار، بتطلع مشوه نفسيا، بيطلع فيه اطفال عندهم ازمات هم ما لهمش ذنب في الحياه انه كذا، بيبقى الناس صغيرين كمان خلي بالك في السن، وبيبقوا شغالين شويه، اللي بيحركني مش عقلي، اللي بيحركني قلبي او العاطفه دي طبعا. فالموضوع ما بيبقاش حلو خالص. انا ما افضلش حاجه زي كده، لانه يعني بتسيب ازمات نفسيه حتى لو هي تخطتها وهي صغيره، او يعني بتكلم دايما على الست اكتر، لان يوجوالي على فكره حتى بره اللي بيحصل انه برضو الرجاله هي اللي ما بتبقاش عايزه تعترف دايما، يعني دايما برضو حته البيبي كان في بطني وبتاع عند الستات، فهي بتبقى شويه كده. طبعا مش يعني ده مش 100%، في رجاله برضو بتبقى بتكمل وكده، او يحصل حاجه ان احنا نبقى شايفين ان احنا we cannot fit together بس بقى في بيبي فنضطر ان احنا نتجوز، فبرضو ده بيعمل ازمه في الحياه، انه طول الوقت هي حاسه بعدم الاستحقاق ان هو اتجوزها، نوع من انواع الشفقه عشان مش عارف ايه، وهو حاسس ان انا جيت على نفسي في كذا، فبرضو بيتظلم الاطفال. ففي كل الاحوال بيبقى فيه ظلم في كل الحاجات، واحنا مش فاهمين بعض اصلا، مش عارفين، فليه يحصل حاجه احنا we're not sure. هل في رايك الجواز ليه اكسبايري ديت؟ يعني ولا بالضروره ان لازم عشان الواحد يتجوز واحده فلازم يعيش معاها للابد؟ انا شايفه ان الاكسبايري ديت بيخلص بتاع الجواز بينتهي بالكذب. الكذب دي اول حاجه تبقى مش الجواز، اي حاجه في الدنيا بتنتهي بالكذب. انا بتكلم عن الجواز كعلاقه يعني بالكذب، ككونتراكت الكذب. زي ما انا قلت لحضرتك، احنا 2 قررنا ان احنا ما نبقاش شخصين، هنبقى شخص واحد. تمام. دايما حتى تلاقيه البنك اكاونت بقى بنك اكاونت مشترك، بيبقى احنا الاثنين بينزل لنا مش عارف ايه، مصاريف البيت بتتقسم. يعني انا طبعا بتكلم نتيجه افكاري، ما بتكلمش بعيدا عن اي حاجه دي يعني حاجه دينيه او المفروض مين يصرف او مين كذا. تمام. فالمفروض ان احنا الاثنين we are sharing حياه، احنا قررنا ان بدل ما نبقى 2 بقينا واحد بنشير الحياه دي وهكذا. امتى ده يبقى expired؟ لما يدخل فيه لما يبقى فاسد. فاسد ده يفسد بايه؟ بانه ده ما يبقاش حقيقي. اللي ما يبقاش حقيقي ايه؟ الكذب. الكذب بقى حتى لو في حاجه بسيطه، يعني انت لو رحت تاخد كوفي وقلت لها ان انت عند الحلاق، انت بتكذب، انت بتحور ليه؟ ما هو يعني في سبب ما بيخليك بتحور. ايه تاني غير الكذب؟ هو دي بدايه كل حاجه، بدايه كل حاجه. انا لو انت كلمتني وسالتني وانا قاعده مع واحده صاحبتي قاعده بحكي لها عليك وعلى مشاكلنا، تمام، وانا عارفه ان انت ما بتحبهاش، فقلت لك ان انا في المول، اوكي، دي بدايه ان العلاقه بتبوظ. لان انت لما بتغلط، انت عامه كل بني ادم عارف نفسه، سواء الراجل او الست. انا بغلط فانا اوريدي بحمل بطاقه سلبيه وببقى متضايقه، بعد كده بيجي لي الشعور بالذنب، وبعد كده عقده الشعور بالذنب، وبنبتدي بقى نحصل بقى مشاكل نفسيه. انا بعيشها لوحدي، فانا بيبقى ليا العالم بتاعي لوحدي عايشه فيه، وهو في حته تانية، واحنا الاثنين المفروض بنمثل على بعض ان احنا وير فاين، فده ما بيبقاش احسن حاجه. فانا بشوف انه ده بيبقى expired. نقدر نسامح او لا بتختلف، نرجع نفتح صفحه جديده او لا بتختلف. يعني قدرت انسى ما قدرتش اقسى، زي ما كان بيقول مين اللي كان بيغني الاغنيه دي؟ مش عارفه. نسيان نقدر نرجع. انت بتقولي ننسى، ممكن ننسى او نرجع، صح؟ ممكن ده يحصل وممكن ده يحصل. It depends on حاجات كتير. It depends on الشخصية نفسها. ممكن تقدر تنسى بس مش هتسامح. يعني أنا ممكن أسامحك إن أنت خنتني بس مش هكمل معاك. أنا سامحتك، يعني أسامحك معناه إني لا أكن لك كراهية لو شفتك أنا وأنت علاقتنا نيوترال، بس أنا عمري ما هرجع كده. يعني مش هقدر أتقبل ده أو وجودي. مش فكرة إن أنت تعمل كده تاني، ما أنت ممكن ما تعملش كده تاني وتبقى فعلا يدور ريجريت. بتختلف من شخص للتاني، تبقى فعلا صدمة جامدة جدا. دكتورة مارينا، أنا مبسوط جدا بقى قاعدة معاكي بجد. معاكي يعني
بنسترسل وبنتكلم في حاجات كتيره جدا. شكرا يخليك. جدا جدا جدا. ميرسي يا دكتور. شرفتينا يا ميرسي. دكتوره. شكرا. ثانك يو. ميرسي. يا ويلكم. Radio Med.